السلام عليكم شباب حبايبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم طبعا رجعت لكم في فيديو جديد وحصري خرافي البلاي ستيشن 4. شباب جبت لكم تنزيل ثيمات مجانية جديدة على البلاي ستيشن 4. شباب هاي وحدة اللعبة ديسجايا 4، هاي الثانية اللي هي لعبة Spirit of the North. هاي كلش ثيم كلش حلو، انصحكم تحملوه تخلوه خلفية للجهاز. شباب لا تنسوا like واشتراك ونشر الرابط بكل مكان حتى الكل يستفاد.